Hello again to a new grammar course. إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم عندنا chapter 20 conditionals and wishes. So let's get started. غادي نبداو ب conditional types اوكي واللي قريناهم في الباك، ولكن غادي نديرو واحد المراجعة خفيفة عليهم. غنشوفو ال conditional type 0 و 1 و 2 و 3. بالنسبة ل conditional type 0 كنستخدموه ال general أو لا scientific facts، والقاعدة if plus simple present plus simple present. نشوفو عليهم أمثلة، مثلا if you heat water it boils، اوكي هذه fact. أو مثلا if you freeze water it becomes ice، اوكي. so conditional type 0 كنستخدمو ال general أو لا scientific facts. بالنسبة ل conditional type 1 كنستخدموه ال possible actions in the future والقاعدة اللي هي if plus simple present plus will plus verb in the infinitive form. اوكي شوفوا مثال if you study hard you will pass the exam. so إلا رجعتي دابا مزيان غادي تنجح في الاكزام ديالك مستقبلا في future. شوفوا مثال آخر if it is cold I will wear a jacket. okay so conditional type 1 كنستخدموه ال possible actions in the future. نشوفوا conditional type 2 اللي كنستخدموه ال impossible او لا imaginary actions in the present. يعني شي حاجه كنتخيل مثلا شي حاجه في البريزنت، انا جالس دابا كنتخيل شي حاجه. اوكي نشوفوا القاعده if plus simple past plus would أو لا could أو لا might plus verb in the infinitive form. نشوفوا مثال if I won $1,000,000 I would travel around the world. كما كتشوفوا هنا أنا غير كنتخيل، يعني وهذا الشيء ماشي حقيقي، كنتخيل في البريزنت. اوكي نشوفوا مثال ثاني if I were a doctor I would treat people for free. كما كتشوفوا هنا كنتخيل لو كنت أنا طبيب كنت غادي نعالج الناس فابور، ولكن أنا ماشي طبيب، أنا غير كنتخيل. اوكي اما بالنسبه ل conditional type 3 فكنستخدمو regret in the past، شي حاجه ندمنا علاش درناها في الباست او لا علاش ما درناهاش. اوكي ولكن في الباست. القاعده if plus past perfect plus would او لا could او لا might plus have plus past participle. نشوفو مثال if you had worked harder you would have passed your exam. هادشي كيعني بان هاد الاكزام صافي سالا وهادشي كامل وقع في الباست، ودابا ندمت علاش ما رجعتش لهداك الفرد، لان صافي الفرد دابا صافي سالا والعام سالا ودوزت الفرد ولكن ما رجعش لي مزيان. اذا هادشي كامل وقع في الباست وانا دابا ندمت علاش ما رجعتش مزيان، يعني شي حاجه وقعت في الباست وندمتي عليها. اوكي بطبيعه الحال كما كتعرفوا بان الا بدينا باف راه كنديروا فاصله، الا ما بديناش بها ما كنديروش فاصله. so let's go to the next part. دابا ندوزو الميكست كونديشنال. بالنسبه للميكست كونديشنال هو من كيخلطوا ما بين جوج ديال الكونديشنالز. اوكي وعندنا جوج ديال الكونديشنالز اوكي اللي كيخلطوا ما بينهم، واللي جوج ديال الميكست كونديشنال اللي مشهورين بزاف واللي هما اللي كاينين في البي دي اف. بطبيعه الحال ما كاينينش غير هذوك الميكست كونديشنال في البي دي اف، كاينين الاخرين ولكن هذوك جوج هما اللي مشهورين، هما اللي غادي نشوفوا في هذا الفيديو. اوكي سو في هاد الجوج ديال الكونديشنال يخلطوا ما بين كونديشنال 2 وكونديشنال 3 في هاد الميكست كونديشنال. كما كتشوفوا بان هذا هو الكونديشنال 2 وهذا هو الكونديشنال 3. اشنو داروا؟ هزوا الشق الاول من الكونديشنال 2 وخلطوه مع الشق الثاني من الكونديشنال 3، ومن بعد عطاونا هذا الكونديشنال هذا اللي كتشوفوا دابا هنا اللي هو خليط ما بين الكونديشنال 2 والكونديشنال 3. عندنا if plus past simple plus would او لا could او لا might plus past participle. اوكي نشوفوا عليهم امثله. كما كتشوفوا هنا عندنا الشق الاول present وعندنا هنا الباست، خلطوا ما بين البريزنت وما بين الباست. نشوفوا امثله if he were a good striker he would have scored goals last week.
كما كتشوفوا هنا يخلطوا ما بين present و past، بمعنى but he is not a good striker as a fact so he did not score goals last week. دابا هاد الشخص هذا وكاين هنا present مع الباست، دابا هاد الشخص هذا هو اصلا ماشي لاعب كيلعب مزيان، يعني هو اصلا ما كيفهم حتى في الكره اصلا. مثلا نقول واحد اللاعب ما كيفهمش اصلا في الكره وهو جالس دابا كيتخيل بانه كان هو اصلا واحد اللاعب ديال يعني كان كيعرف يلعب الكره مزيان، راه سجل واحد الجول البارح. اوكي، اذا هادشي كامل غير خيال كيتخيل هذا الشخص هذا. نشوف مثال اخر I didn't have to work so much I would have gone to the party last night. كما كتشوفوا عندنا A ماشي O last night. اوكي، بمعنى but I have to work a lot and that is why I didn't go to the party last night. اذا هاد الشخص هذا عنده بزاف ديال الحوايج ما يديرهم دابا، داكشي علاش ما مشاش البارتي البارح. اذا كما كتشوفوا عندنا البريزنت وهنا عندنا الباست في الشق الثاني. اوكي، وشدوا عاوتاني البارت الاولى من الكونديشنال 3 وخلطوها مع البارت الثانيه من الكونديشنال 2 وعطاونا هاد الميكسد كونديشنال هذا اللي كتشوفوا هنا if plus had plus past participle plus would او لا could او لا might plus verb in the infinitive، واللي هو العكس ديال هذا اللي عندنا هنا الباست present وهنا عندنا present past. نشوفوا امثله عليه. if I had won the lottery I would be rich، بمعنى but I didn't win the lottery in the past so I'm not rich now. كما كتشوفوا هنا خلطوا بين الباست والبريزنت. هذا الشخص هذا ما ربحش اللوتري اصلا البارح، ما ربحش البارح في اليانصيب، داكشي علاش دابا هو اليوم دابا ناو ماشي غني. اوكي، كما كتشوفوا هنا عندنا عفوا الباست وخلطوه مع البريزنت. اوكي، نشوفوا مثال اخر if I had taken computer courses I would find work easily but I didn't take computer courses in the past so I don't زايدة واحد النقطة هنا I don't find work easily now. اوكي، بمعنى ان هذا الشخص لو كان يعني خدا دروس في الكمبيوتر في الباست كان دابا لقى الخدمه. يعني هنا جمعوا ما بين الباست والبريزنت. اوكي، هنا هذا الحدث كامل، هذا الكونديشن هذا كامل، هذا الاول هذا كيعبر على الباست، يعني بمعنى انني مثلا هنا كما قلنا انا ما كنعرفش اصلا في الكره، فكنتخيل لو كنت انا كنعرف الكره مزيان وكنلعب الكره مزيان كنت سجلت واحد الجول البارح. اذا هذا كندويو على واحد الحاجه في الباست، يعني هذا كيدوي على الباست. اوكي، كتخيلوا فاش في الباست لو كان وقعت واحد الحاجه في الباست. اوكي، لو كنت انا لاعب مزيان ديال الكره كنلعب الكره مزيان دابا، اوكي، كنت البارح سجلت واحد الجول. اوكي، يعني هاد الكونديشنال ميكس كونديشن هذا الاول فكيدوي على واحد الحاجه في الباست، واحد كنتخيلوا واحد الحاجه كون وقعت في الباست. اوكي، ولكن بالنسبه للكونديشن الثاني هذا فكندوي الحاجه في البريزنت. لو كنت انا هنا كما كتشوفوا ربحت اللوتري اللي هي نصيب البارح كنت دابا غنكون غني، يعني كنتخيل واحد الحاجه بغيتها توقع في البريزنت، باغي انا نكون غني. اوكي، كما كتشوفوا هذه العكس ديال هذه كون دابا وقعت واحد الحاجه. اوكي، كون دابا انا لاعب مزيان، كنت انا كنلعب، هو اصلا هذا كيتخيل ما كيلعبش الكره مزيان، كنت انا دابا كنلعب كره مزيان كون انا البارح سجلت واحد الجول. ولكن هذه العكس، كنت انا البارح ربحت كون راه دابا راني غني دابا. اوكي، هذه العكس ديال هذه. اوكي، عارفه بان شويه كيتلف لان هادو ميكست كونديشنال كياخذوا جوج ديال التنسز اللي شويه بعاد على بعضياتهم كيخلطوهم، ولكن خصكم تعقلوا عليه هما هاد القاعده هذه وهاد القاعده هذه باش الا عطاوكم شي مثال وقال لكم طبقوا فيه الميكست كونديشنال نتوما كتشوفوا الا اتفقت مع هاد القاعده كديروها معاه، الا اتفقت مع هاد الثاني هاد الميكست كونديشنال الثاني كديروا معاه. اوكي، بطبيعه الحال كما قلت لكم كاين الميكست كونديشن الاخرين، ولكن هاد جوج هما اللي مشهورين وهاد جوج اصلا اللي كاينين في البي دي اف اللي عندنا اللي عطاونا اصلا. اوكي، so let's go to the next part.
دابا غادي نشوفو omitting if. اوكي، الا طلبوا منا نمسحو if واش غير كنمسحوها وصافي اولا كنديرو شي تغيير. نشوفوا ليكزامبل الاول. مثلا هنا عطاونا if you should need more money كما go to the bank before 6 o'clock. كما كتشوفوا هنا مطلوب منا اننا نمسحوا if، ولكن بغينا نمسحوا if اوكي كيخصنا ضروري نديرو واحد الانفيرجن، يعني بمعنى غادي نقولوا should you need more money. ما غاديش نقولوا if you should. الا حيدنا if كيخصنا نديرو الانفيرجن، غنقولوا should you need more money go to the bank before 6 o'clock. نشوفوا المثال الثاني. ممكن توقفوا الفيديو وتجاوبوا براسكم. if I were you I wouldn't do it. اذا هنا مطلوب منا نمسحوا if. اش غنقولوا؟ غنقولوا were I you I wouldn't do it. كما كتشوفوا هنا بان في الكونديشنالز all wishes دائما كتكون were مع جميع السبجكتس. اوكي، ندوزو دابا الفقره الاخيره اللي هي wishes. اوكي، غنشوفوا wishes in the present و wishes في the past. اوكي، so عندنا wishes في the present كما كتشوفوا هنا. القاعده ديالو هي I wish اولا if only plus subject plus simple past، واللي كيعبر على impossible actions in the present. impossible actions in the present. مثلا المثال الاول عندنا هنا I wish I know French. اوكي، يعني كنتمنى لو كنت كنعرف الفرنسيه دابا، ولكن دابا يعني انا اصلا ما عمرني زعما حاولت انني نقرا الفرنسي من قبل باش انني نعرفها. دابا كيفاش غنجي غير نهضر فرنسي غير هكاك وانا اصلا ما خدمتش عليها من قبل. اذا كنتمنى دابا لو انا كنهضر الفرنسي دابا، كنتمنى لو كنت كنهضر الفرنسي دابا. اوكي، نشوفوا المثال الثاني I wish that it were morning، يعني كنتمنى لو كان دابا الصباح ولكن دابا راه الليل. اوكي، so impossible actions in the present. اوكي، نشوفوا ال wishes في الباست. القاعده اللي هي I wish اولا if only plus subject plus past perfect، واللي كيعبر على regret about the past. اوكي، شي حاجه وقعت في الباست اولا ما وقعتش وكنتمنى توقع اولا ما توقعش. اوكي، في الباست يعني وانا ندمت علاش وقعت مثلا اولا ندمت علاش ما درتهاش. اوكي، وكنتمنى لو كنت درتها اولا كنتمنى لو كنت ما درتهاش. اوكي، نشوفوا مثال عليه. example الاول Alice wishes she hadn't eaten so much cake. اوكي، اذا أليس هنا كتمنى لو كانت ما كلاتش بزاف ديال الكيك. اوكي، يعني في الباست. اوكي، يعني دابا هي ندمات علاش، بمعنى انها ندمات علاش كلات بزاف ديال الكيك. اوكي، دابا كرشها كضرها. اوكي، نشوفوا المثال الثاني if only اولا I wish. اوكي، if only I had gone to Australia last year. اذا انا ندمت علاش ما مشيتش لاستراليا last year وكنتمنى لو كنت مشيت. اوكي، so ان شاء الله يكون درس مفهوم. thank you and see you later.